ام كلثوم لو كانت لسه عايشه كان ممكن تقوم ببطوله فيلم وكومبارساته وتغني تتر النهايه والبدايه وتعمل لاين ستاند اب كوميدي وحته تراجيدي للتوعيه في الاخر، وهتحضر عرض الفيلم وتسقف. صباح الخير. صباح الفل. صحيت من النوم النهارده ما وريش حاجه واخر روقان، قررت اشغل مزيكا واعمل قهوتي واتسلطن، ففتحت موبايل اشغل اي اغنيه كده، لقيت اشتراك انغامي اكسباير والفيزا على الابيض، فحسيت ان شكلها مش جايب روقان النهارده، فنزلت بقى اقضي مشاوير متاخره. وانا في نص اليوم قررت اقعد على القهوه اشرب حاجه واكمل يوم. بالصدفه لقيت راجل عجوز في اخر القهوه كده قاعد وبيسمع ام كلثوم في الراديو ومندمج قوي. وبعد ما اتسحلت معاه حبه حلوين سالت نفسي سؤال: هو قبل انغامي وسبوتيفاي والراديو الناس كانت بتسمع ايه؟ ازيكم يا جدعان اصدقائي في جميع انحاء العالم، يا رب دايما تكونوا بخير وسعاده. في الفيديو ده انا جاي اقول لك انا ليه بتكلم في المزيكا والفن، ليه بدقق في تفاصيل الصنعه، ليه شغوف بالشغله دي قوي. وبينما قاعد بفكر لكم في فيديو مناسب لويك اند صيفي قلت يا واد يا عبد الله انت عمال تقول مين بيغني حلو ومين بيغني وحش ومقضيها حنياكه قوي، ما قلتش ايه هي الموسيقى دي وازاي اتوجدت اصلا. في الفيديو ده بقى هقول لك كيف بدات النغمه الموسيقيه. ان شاء الله باذن الله عاملين تراك زبال وراجل اعمال. هرتب لك الموضوع من بدايته لنهايته عشان لما حد كبير يتريق عليك في ذوقك الموسيقي تعرفه انك مش عبيط، وان حبك لزياد زازا ملوش علاقه بانك فاهم وقاري. هات ايدك خد نفس عميق ويلا بينا. بس اهم حاجه ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب لو اول مره تشوفني عشان هتحبني، ولو مش اول مره برضه هتحبني، انا عارف اللي بقول لك ايه. وده الانستا بتاعي، اعملي فولو هناك، بنزل ريلز هناك هتعجبك يعني ما تقلقش. ماشي نبدا. لو فاكر اننا جينا الدنيا لقينا الات واستوديوهات وبتاع اقصفني اقول لك لا، احنا بدأنا بالهيكل العظمي ثم سنين ومرت زي الثواني لحد ما وصلنا للالكترونيك ميوزك. الحكايه بدأت من قبل الميلاد لما كانت العصور صعبه قوي على جدي وجدي، عصور ظلام ومفيش نظام لاي حاجه. ولان الانسان كائن حي مجنون شويه، لما هتسيبه من غير ضبط وربط هينط على قبائل تانية ويعمل قلق وهيشوف بقى عندهم ايه وياخده اكل شرب شويه زرع شويه ظل او كهف اصحابه مش قاعدين فيه، المهم يطلع باي مصلحه. انت ما تعرفنيش غير لما يكون في مصلحه، لما يكون في مصلحه تعرفني. الانسان وقتها عشان كان عايش لوحده في الخلا ومطالب منه ان هو ينجو من خطر الطبيعه، فكان يومه متقسم كالتالي: الصبح يسد احتياجاته الاساسيه، وبعد الظهر يحاول يستكشف اي حاجه حواليه تنفعه في يوم صعب. الى ان في يوم مشرق مليء بالحيويه والنشاط في ارض فاضيه بيتمشى شاب وبالصدفه يسمع صوت غريب فيبص حواليه ويتفاجئ ان الصوت خارج من قرن حيوان كان مرمي على الارض، والصوت بالظبط كان بيعلى لما هوا شديد يخش في الارض. المهم تنور اللمبه فوق راس الشاب ويقرر يطلق العنان لابداعه ويجرب ينفخ فيها كده، فيكتشف انها بتطلع صوت مألوف. من ساعتها وهو مش عاتك اي عظمه يلاقيها، بقى مقضيها نفخ. طيب يسكت؟ لا، يقرر كمان يفتح ثقوب معينه في العظمه دي عشان يشوف هيحصل ايه، ويتفاجئ تاني ان الصوت بيتغير وبيتطور معاه لحد ما بقينا قدام اختراع اول آلة موسيقيه عرفها التاريخ اللي هي الناي. اللي سهل اكتشاف الناي هو ان الانسان بطبعه نحيف، بيقلد اي كائن حي بيشوفه، بيسمع صوت العصافير فبيقرر يقلدها كنوع من انواع الاستكشاف. وده خلانا نكتشف حاجات لو كنا على الارض لوحدنا ما كناش هنعرفها، زي الدفن من الغراب، او لما صاحب شركه يخلي موظفينها منظمين وشغوفين بالعمل كده بنقول ان هم شغالين زي خليه النحل. اللي زود انتشار الالات الموسيقيه وخلاها تتطور كان ان الحضارات زمان كان اهم حاجه بتميزهم اهتمامهم بكل تفصيله: اللبس، التطريز، الالوان، النقش على المباني. ما كانوش جايين ياكلوا عيش. هو ده بقى اللي عملناه في الشغل. الملك بيلبس ايه وبياكل ايه وبيتكلم ازاي، ده كله كان بيخلي صوره الحضاره مرسومه بعنايه، بيعبر فعلا عن الثقافه اللي هم جايين بيها. هتلاقي حضارات لبسهم فيه معادن ومحصن كده، دول بيتميزوا بالقوه والصلابه. حضارات تانية لبسهم مرحرح كده شويه او مش لابسين خالص، دول كانوا جايين يتفلسفوا ويطلعوا نفسهم للطبيعه والحريه. وده بيفسر ليه اهتموا جدا بالموسيقى في حياتهم. الموسيقى اختيار عبقري لو عايز ترسم صوره عن نفسك من غير ما تشرحها، او تعبر عن اي حاجه من غير ما تقولها بكلام. طيب على سبيل المثال اسمع كده. قول لي بقى مين دول؟ طيب مثال تاني عشان ما تقولش ان انا بغشك. ها مين دول؟ المثالين دول دليل ان المزيكا لها استخدام مهم في رسم صورة ذهنية للمكان والوقت والشخصية، وده سهل انتشار آلة زي الناي وآلة تانية زي الهارب مثلا. المهم قعدنا فترة طويلة في ظلام وابسط النشاطات جدي كان بيعملها بمعاناة لحد ما وصلنا للعصر الجاهلي. الحقونا. في العصر ده كانوا لغويا اقوى، ووجودهم في الصحراء خلق عندهم خيال دسم، فكانوا لما يحبوا يرفعوا عن نفسهم يقولوا شعر. ترتيب شوية كلام بطريقة مريحة للودن يعمل حالة من المتعة والرضا. مصطفى فني زخرفه. بياكل بالشوكه ولا بالمغرفه؟
استاذنك بقى عشان النور اتطفى. الناس وقتها كانت قادره تميز كويس ان الشعر له نغمه ممتعه. دسامه الكلمات في الشعر الجاهلي ما كانتش صدفه، ده عشان المجتمعات كانت ضيقه وبعيده عن بعضها، كل منطقه زي جزيره مفصوله عن التانيه وليها لغه وعادات خاصه بيها. بلاش الحاح، ضمير ارتاح. خلينا بسط لك شويه الموضوع. لو حاولت تتوغل في حواري المناطق الشعبيه هتسمع كده كلام ملوش مصدر غير عندهم. هم بيحاولوا دايما يطوعوا اللغه لصالحهم بانهم بيطلعوا معاني الكلمات تديك اكبر قدر من الطاقه، سواء طاقه حب او غضب. انا ضربت له بقه 2 بقه وتربل 2 مللي. يعني مثلا هتسمع حمو بيقول ان شحته زميله بخ في وشه، ما كلموش عادي، ما زعقلوش، ما تعصبش عليه، لا ده بخ في وشه. وبخ هنا اقوى وبتخلي الخيال درامي اكتر، وده بسبب ان اهل المناطق دي مش مطبقين على الفيه ابن مالك مثلا، هم بس بشكل لا واعي بيطوعوا اللغه. المهم نرجع للعصر الجاهلي اللي كنا فيه. انا شاعر جاهلي، حواليا شعراء غيري وفي بنات وسيدات واقفين ويسمعوا، فطبيعي عايز استعرض مهارات، فهستخدم مصطلحات جديده ومعقده اخلي الناس تمسك دماغها من الاندهاش. انت نوسه وانا الليمبي وهدي راسة محمد سعد، تصدع من العظمه ويستغربوا انا جبت الكلمتين دول جنب بعض ازاي. قشطه، موقف، مكرم، ويتعقدوا من مهارتي في تقفيل القوافي وتلحينها، دي كانت الشطاره وقتها. بس عايز اسالك سؤال، الاستراكشر دي مش بتفكرك بحد كده بيغني دلوقتي؟ قوم انت. تمام، لو قلت ويجز يبقى انت فهمان. خدت بالك قلت فهمان مش فاهم، بطول. ويجز مثلا ازاي قدر في خلال سنتين بس يكون اكتر رابر في مصر بيجيب ارقام وشهره، وده صعب عموما تعمله في سنتين، يعني سنتين دي فتره قليله قوي. وده حصل بسبب بسيط قوي، هو ان ويجز بيستخدم ليركس ومعاني من اللي هي بعيد عنك دي، اللي انت مش هتسمعها غير في المناطق اللي بعيده عنك جغرافيا. هنشك وهنبك ونرفس هيقرفص على السنكي. هنشك وهنبك، طب ليه يا ويجز ما تقول هنضرب او حتى هنغز مثلا؟ لا هو هنشك وهنبك. طب خلاص على كده؟ لا انا سل سلاحي ما بيربطوش، انا سل سلاحي ما بيربطوش، انا سل سلاحي ما بيربطوش. افهم بقى، يعني ترجم انت ما بيربطوش، ماليش دعوه، ما اعرفش. دي عموما مش حاجه ويجز بيعملها عشان يجذب انتباهك او حتى عشان ينجح الاغنيه. خلي بالك لو دي ما كانتش اللغه بتاعت ويجز وان هي دي حياته، يعني هو الليركس اللي بيكتبها طالعه فعلا منه، ما كنتش هتصدقه. دكتور في المزيكا، دكتور التراب شيت. اثبت لك كلام. لو مثلا هنعتبر ان انت اسمك احمد، حلو خلينا في احمد، يعني مصر كلها اسمها احمد. عايزك تعتبر نفسك فنان مثلا. هسالك سؤال يا احمد وعايزك تقول لي اول حاجه هتيجي في دماغك. احمد الفنان يقول ايه لاحمد الانسان؟ لسه جاك ايا كانت اجابتك، لسه جاك، انا ما خلصتش كلامي لسه. تعال نقارنها باجابه ويجز. ويجز لما اتسال السؤال ده كانت اجابته تلقائيه قوي. هو مبدئيا شاف ان السؤال ده مكرر جدا وممل لدرجه ان هو ما يتردش عليه، وقال لك لما تلاقي ان حد تاني قال نكته اوعى تقولها، لما تلاقي حد تاني قال النكته هتقولها عشان تفضل جامد وروش، عشان تفضل كده جامد وروش ومحدش يعرف يعلي عليك. لازم تروح اسكندريه عشان تقولها تاني. يعني بص هتسمع النكته في عين شمس، ما تعديش بقى المرج تروح قايلها، لا تروح اسكندريه عشان تقولها تاني. بس ايه ده؟ ثانيه واحده كده، هي مش دي كانت الشطاره ايام العصر الجاهلي؟ لو انت عايز تبقى شاعر جامد ما تستخدمش معاني كلمات حد قالها قبلك، دي طلعت هي دي الشطاره لحد دلوقتي. وده بيفسر لك هو ليه قال ان هو الوحيد اللي فكر في النونه. انتوا ما حدش فيكم اصلا فكر في النونه دي، ما حدش فيكم فكر يغدي النونه. هي دي البوينت، الكرياتيفيتي. ما تقولش نكته حد قالها قبلك. ما عنديش كان كامله ايه انا بدي هجيني. تمام، نرجع للراجل اللي كان بيقول شعر في العصر الجاهلي اللي احنا نسيناه ده. وقتها دخلوا البنات والسيدات يعزفوا في الخلفيه عشان نبسط الكلمات على الودن، نحول الكلام اللي بيتقال ده لحفله على الضيق، ومن هنا جت الغنوه. دلوقتي معانا موسيقى ولحن وكلمات، مش محتاجين برايز، فهنركب الادوات دي على بعض عشان نعمل حاجه اسمها اغنيه. وهنا كانت بدايه الاغنيه بشكلها الحالي. يقول لك صبوحه خطبها نصيبه. تمام، اصبر كده ثانيه وسيبنا هنيك علشان اخيرا خرجنا بره العصور الحافيه دي، قلعنا جلد الحيوانات خلاص. دلوقتي تقدر تتخيل كل حاجه ملونه. بعدها عدى عصور حصل فيها نهضه صناعيه وتكنولوجيه. معقولة يا تامر؟ انت لسه ما دخلتش انترنت على الجهاز؟ وكان كل 20 سنه يظهر فيها كام فنان ياسس قواعد ويغير حاجات فيها ويسيب ورث كده للي وراه يكمل. فتره 1716 ميلاديا سطع فنان من اسره موسيقيه اسمه باخ. سيبك من الصعبانيات دي بقى، ها وسمعنا حاجه حلوه بقى. باخ كان من اعظم الموسيقيين وقتها. لاحظ ان كل الموسيقى اللي موجوده بتتعمل بآلة واحده، وكانت المقطوعات يا حزينه يا متفائله، موسيقى صريحه تصل احيانا للملل. فصحي من النوم وقال ايه الزهق ده؟ ليه ما احطش آلتين فوق بعض في نفس المقطوعه فتبقى بتسمع عود هاي تيمبو وفي الخلفيه في بيانو لو تيمبو، مزج ما بينهم وقعد يجرب ده على ده، يمكن يشوف حاجه جديده، اللي هو تعالى نجرب نشوف ده لما بيتحط على ده ايه اللي بيحصل. وكل ده عشان يطلع لك اكتر من بعد في نفس المقطوعه فيوصل لك اكتر من شعور.
او ممكن عادي شعور واحد بس معقد شويه. ساعة ولاعة في نفس الوقت، يعني زي الشامبو والبلسم كده، اتنين في واحد. ده طبعا فتح مجال كبير لناس بعد علشان تغير في شكل الموسيقى التقليديه. باخ كان الشخص اللي اخترع الكنافه بالمانجا، قرر يكسر اللوب شويه، فمع الوقت ما بقاش فيه لوب اصلا، ومن هنا بدات الانطلاقه الحقيقيه. جرب براحتك يا باشا واعمل اللي انت عايزه طالما هسمع حاجه حلوه. وعشان اوضح لك حته ان من الموسيقى اقدر اوصل لك شعور كامل، مولوتوف مثلا. مولوتوف ده اشطوطه الموسيقى، حاجه كده جدك لو كان دقها ما كانش هيفهمها، بس مش هيقدر ينكر ان هي مسكره. مولوتوف دايما بيحب يديلك شعور الخناقه، او بلاش خناقه، خلينا ادق شويه. عارف شعور انا اجمد واحد هنا يا جدعان؟ ده بيبقى دايما في اغلب تراكات مولوتوف. انا داخل الوش واللي هيجي قدامي هيزعل، وده بيفسر اللقب بتاعه مولوتوف، فاهم؟ باين واضح قوي. وده كان سبب ان اي فيتشر ما بين مولوتوف وبابلو دايما بيبقى جامد. اتحداك تجيب لي فيت ما بينهم وحش. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده مفيش، الاتنين مع بعض جامدين بشكل رهيب. صوت بابلو لوحده بيديلك شعور انا ممكن ادغدغ العالم دلوقتي، ومولوتوف عامل بيت ورا صوت بابلو حرفيا مولع التراك. باور رهيب مش هتلاقيه غير في التركيبه بتاعت بابلو ومولوتوف. وده عموما دايما غرض مولوتوف في اي بيت. لو تلاحظ هو دايما بيبدا يهيئك للتراك، يعني صعب قوي تلاقي تراك لمولوتوف بيبدا بان الارتست بيغني. لا معلش، لازم اسحلك معايا شويه عشان تخش معايا في القصه. بالظبط، هي قصه مش اغنيه. يعني مثلا لو تسمع مولوتوف ويجز في تراك بالسلامه، ويجز هيقعد حرفيا 55 ثانيه عشان يبدا التراك. بتقول وعدتاني بقول تكون غازان قصه والله، يعني فيلم. انت مش بتسمع تراك وماشي، لا تعال انا مش هحلك. يا صلاح سيب الجمهور، يا صلاح سيب الجمهور. تمام. ثم بقى ظهرت ام كلثوم. الموسيقى ممكن نصنفها ما قبل ام كلثوم وما بعدها، عادي يعني. حتى لو هنهبط محدش يقدر يغلط في الست. ام كلثوم الست الوحيده اللي لو قالت اي افيه هضحك، اصل اكيد عامله فيه مجهود جبار، فاهم؟ ام كلثوم لو كانت لسه عايشه كان ممكن تقوم ببطوله فيلم وكومبارساته وتغني تتر النهايه والبدايه وتعمل لاين ستاند اب كوميدي وحته تراجيدي للتوعيه في الاخر، وهتحضر عرض الفيلم وتسقف. محي الشرقاوي 010 4 وحايد 02. المدهش انها ما كانش مكفيها صوتها والفرقه اللي معاها كانت بتغني بجسمها. هقول لك على حاجه، شغل اي حفله لام كلثوم واقفل الصوت، ولو ما قدرتش تفهم هي حاسه بايه انا اسف. انت جاهل في المشاعر والكلام وياك خساره. ومن ام كلثوم لويجز الموسيقى خدت شكل وحيز مختلف والذوق بيتغير، لان مخ الانسان دائم التطور والتغيير، ومع كل جيل المفترض ان حاجات كتير تبقى اسهل، ومع السهوله بيجي شويه استسهال، وشويه حاجات كانت بتتعمل بسمنه بلدي تبقى دايت علشان معده المجتمع مش هتستحمل ساعتين لام كلثوم، فاهم؟ وبقت تشوف ايه يقدر يدينا شويه دوبامين في 3 دقايق على انغامي، ايه ممكن اشغله في الخلفيه وانا شغال او باكل او في الجيم مثلا، ويخلص في خلال العمليه دي. يعني مثلا في الستينات ام كلثوم كانت بتقول ما خطرش على بالك يوم تسال عني، وعنايا ما جا فيها النوم يا مسهرني. بنيجي على الناحيه الثانيه نفس الليركس بنفس المعاني، بس ويجز بيسهل لك العمليه اكتر. مش كل حاجه ابقى انا السبب فيها، حرام كده. ومش باجي على بالها ما فكرتش، وبالي فيها بابا بالي مش ملكي. انجز يا باشا احنا مش فاضيين. لازم ندوش الدوشه بدوشه ادوش من دوشتها عشان ما تدوشناش. كل عصر او حقبه زمنيه مهما كان ظروفها دايما هتلاقي طاقه ابداعيه ضخمه. اللي انا اتكلمت عنه ده اللي ظهر واتكتب بس اكيد كان في كام فنان معاه في شنطته فن حقيقي يغير في التاريخ شيء وما طلعوش، اتشغل او مات قبل ما نكتشفه. اللي معانا دلوقتي ده جزء صغير من القصه كلها. بس انا بقى عايز اعرف ايه رايك في الحوار ده؟ انت شايف الموسيقى دي ايه؟ وبرضه قول لي مين اكتر فنان حببك فيها يعني. انا عايز اعرف رايك بجد، فاكتب لي في الكومنتات يعني. وده الانستجرام بتاعي، اعمل لي فولو هناك، بنزل ريلز هتعجبك. وما تنساش اللايك والسبسكرايب. كان معاكم عبد الله. سلام.